يعني اكيد انك حابه تروحي تطمني لكن مش قادره ولا كيف؟ مش قادرين. من القلة، من قلة البمبز والحليب أنا بعطي صدري، بس ما فيش إشي آكله أتغذى فيه إني أرضع الولد ثلاثة. وبالنسبة للبمبز مش متوفر هو. صرت أعمل كل ساعتين أغير، كل ساعتين بدي أنا أغير، بس أنا مش قادرة. صرت أحب الصبح، أحب الظهر، أحب المغرب، أغير لهم إياه زي هيك. يا رب الرجال. بصير قصف كتير وبخاف من نتفة الشباك، لا بدي احطهم هناك برضه عشان الباب سقع والريح بتيجي مع الباب، فبضطر ان انا اكون زي كذا. لا سمح الله مره صارت الخبطه على طول، كان جوز جنبي وما نايم، درى حاله زي هيك. صارت الشباك تحت الشباك ضغط الهواء، الشباك يعني خفنا يصير شيء في القزاز يفطفط على الولد الصغار، يعني خطر والمجا. فكرتش انه الحرب يعني تطول لهالدرجه، قلت كبيرها 10 ايام بنطلع، لانه ما جبناش شيء معنا. بس انا اليوم بطلت اكل عشان اوفر لاولادي. بطلع من الساعه 5 الصبح عشان ما اشوفهمش. هاي تاني مره امسكهم بالساعه من 10 ايام، تاني مره.